قلت لك خالتو انا بغيت غير نتشاور معاك. انا دابا قولي مجوجه عام وراجلي جابني هنا لبرا، ومني جيت تعرفت على واحد المغربية هنايا ياك، وكنا كنتلاقى انا وياها، ولكن ماشي بزاف، بحال هكا مرة في الشهر نديرو كافي ولا شي حاجة. ولكن دابا مؤخرا خدمت، ما بقيتش زعما ما بقاش عندي الوقت بين الدار والخدمة. المهم الصراحة ولا كيجيني من جهة الوسواس. بغيت نقول لك شي حوايج زعما وقعوا، وانتي بغيت غير تقولي لي زعما من وجهه النظر ديالك. انت مزوجه وهي مزوجه؟ لا، هي ما مجوزه، هي صغر مني. هي هي كيفاش غنقول لك، هي في الاول اللي كان كيقول لي زعما ماشي مشكل ديري الصحابات. انا في المغرب وما كانوش عندي الصحابات، كيقول لي خرجي هكا، ما انا ما عنديش صحابات من داك النوع زعما اللي ما عنديش بزاف. كيقول لي زعما خرجي الا بغيتي زعما تجي عندك للدار، انا كنكون في الخدمة، بس تبدي هكا الجو. انا كنت من الاول رافضه انا زعما شي وحده تجي عندي للدار، نتلاقاو في قهوة وصافي. اول حاجة كانت طرات هادشي قبل زعما ما نخدم ما والو، كنا مشينا درنا وياها كافي، كان راجلي قال لي غنسالي الخدمة غادي نجي انا وياك ونخرجوا. هي تخيلي كان الطوبيس صافي غيسالي، بقات كتقول لي غير غنزيدو انا وياك، غنزيدو انا وياك، غنزيدو انا وياك. رجعت انا باش غادي نرجع à pied. الدريه انت قلت لك خالتو صافي هي هذيك الوقيته صافي الطوبيسات حبسوا، وهي قلت لها صافي انا غادي نرجع زعما على رجلي. قالت لي غادي نرجع معاك نوصلك، وهي علما ان داري بعيدة على دارهم، وديك الكافي يعني هي في جي وانا في جي، بحال قولي انا في اليمين وهي هنا في الشرق وهي في الغرب، فهمتي كيفاش؟ واخا هكاك قالت لي انا غادي نوصل معاك هكا à pied. قلت لها اللي بغيتي زعما هذا اختيار ديالك. هي دابا هي كان بغات تجي معايا للدار، هي انا هكا انا نويتها، انا حسيت بالنية ديالها بحال هكا، فهمتي كيفاش؟ حيت انا قلت لها انا راه خاصني نمشي حيت راجلي غادي يجي وخاصنا نخرجوا. مني جات قالت غير وصلنا للدار، قالت لي بغيت انا تزيرت بغيت ندخل الطواليت. قلت لها واخا. دخلت للطواليت، وعلما حنا كنا في كافي، دخلت للطواليت بقات شوية. مني خرجات هي عارفه راجلي كيجي في ديك الوقيته، يعني هي مع حنا صافي سير الطوبيس وغادي نرجعوا à pied، يعني غنجي هي هذيك راجلي غيجي. مني خرجت هي صافي قلت لها يلاه بسلامه راه راجلي صافي راه غادي يجي. مع خرجت هي راجلي جاي، هو كيعرفها ولكن ما عمرو دوا معاها، كيدويوش. هو شافها كان البرد، هو اللي قال لي حتى انا دويت معاه، هو قال لها هو عرفها حيت ما كاين زعما في هاد الجهة هادي اللي كاين فيها ما كاينش ناس بزاف. قال لها زعما الا بغيتي نوصلك. ما انا ما عقلتش بالضبط شنو قال لها بالضبط exactement، ولكن المهم بحال هكا هي شنو، ولكن قال لها زعما غنعيط على ساره. هي قالت لي شنو قالت لي، قالت لي في هذيك مني جاو عندي للدار هي ما عطاتوش الفرصة انه يهبط عندي ولا يصوني عليا ولا شي حاجة. هي directement صونات عليا التليفون قالت لي وني من وهبطي، راه انا دابا راني مع راجلك. قلت لها كيفاش؟ انا سمعي، انا ديريني مكلخه، ديريني مجلجه، كنكره يا اختي. انا هكا ما نحملش الراجل ديالي يطلع شي وحده ويقول لي انا معاه. انا تزيرت، ما نكذبش عليك تزيرت. جاية هي من المغرب توريه البنات في المغرب في اوروبا. جاتني بحال choc، ولكن زعما تعاملت عادي. وصلناها للدار، خرجنا وداكشي، وانا نقولها لك قلت ليه شوف راه انا راه بالنسبة لي هادشي زعما ما كيدارش، وانا بالنسبة لي راه ما عجبنيش هذا الوضع، راه ما عجبنيش. قال لي لا حيت زعما انا زعما انا ما مسوقش، غير زعما حيت شفتها وانا عرفتك كنتي خارجه معاها، قلت زعما نوصلوها. هذه بداية الزعامات يعني، هذيك ركبت الطوموبيل وزعمات عليه راه غيزعم. هذيك صافي من داك النهار صافي داز الوقت وداز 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 وداز. انا خدمت صافي، كتقول لي نخرجوا، انا ما مسالياش، حتى هي بعد ما كتخدم ديك، حتى هي كتخدم. المهم انا ما مسالياش. مؤخرا فهمتي كتولي كطلب مني شي طلبات بحال دابا، عافاك نرمين، واش تقدري تسلفيني الفلوس، راني عندي واحد ال problème، عافاك نرمين، راه فلانه جات عندنا ما عرفتش من المغرب كتجي من العائلة ولا هكا من شي دولة اخرى، راها كتقلب على شي حاجة بحال هكا مغربية، اعطيها ليا، حيت انا كتعرفاني ملي كنجي هكا من المغرب. كنجيب معايا الحوايج هكا، حوايج مغربية بحال دابا السمان، فهمتي، الكحول. انا اللي غنصحك داكشي. يا بنتي. اه. انا اللي غنصحك يا بنتي، هذه راه هذه est capable، هذه قادرة تعيط لراجلك ولا تلاقاه وتركب معاه وتقول له عافاك سلفني، ويسلفها بلا خبر. بعدي الاتساع، يلا. انا جاي داكشي جديد. طلعت عندك داكشي باش نسولك. صاحبي مع شي عيالات بعاد وشربي معاهم القهوة بعاد، ما تعاودي لراجلك عليهم. مسكينه واحد المغربية يلاه جات تعرفت مع العمر هذا، قالت لي وقلت ليها ومطلقة بنيه وعندها عيد ميلاد بنتها، وصلني. يعرف الدار، يولي كيشوفها في الشارع، يولي يسلم عليها. اياكي ثم اياكي ثم اياكي. انا عيطت لي واحد النهار واحد السيدة بحال وجهكم قبل ما ندير تيك توك، قالت لي دريسي رانا شفت واحد الفعايل. قالت لي جوج عيالات كيخدموا في ال resto، قالت لي وراجل وحده كيديهم بجوج. قالت لي ولكن دريسيه ديك المراة الاخرى اللي ماشي مرته مقابله معايا، كنشوفهم اللي كيوصلهم بجوج وكيمشي، كيعاود يرجع وكيطلع عند الاخرى. انا اللي كنقول لك نرمين، سدي عليك بابك وبعدي. انا دابا كنحاول، سمحي لي قاطعتك، انا كنحاول دابا نبعد عليها بديك الطريقة ديال، فهمتي، بشوية بشويه، ما بغيتش نخسر معاها. ما تبينيش، ما ما بغيتش نخسر معاها. كتقول لي كنتلاقاو، انا ما مسالياش، انا عندي هكا، انا عندي هكا. كتقول لي لدرجة تخيلي اليوم. نقول اختي راه مع هاد الزمر، انا معصبة هاد الايام عن بيا على الله. والده انت ولا مازال؟ لا لا، مازال. وجايباها عندها اختي؟ لا، دابا انا نقول لك واحد الحاجه، ماشي جايباها عندي. انا قبل ما نجي، كيف ما نتوما كتقولوا في اسبانيا pueblo، يعني هاد البلاصة هادي كيفاش غنقول لك، يعني صغيرة وشي كيعرف شي. وهو كان عارف هنا كاين. انا نعطيك واحد. كان عارفهم ولكن ما عارفهمش exactement. انت عاد جبتي له exactement. هما كان عارفهم وانت جايبه له من المغرب exactement، غيولي يعرفهم exactement. هو ساكن في ذاك ال village، عاد على راسو جاب مرته من المغرب وما كانش عارفهم exactement، وانت اللي جايبه له exactement هذا العام. انا اللي غادي نقول لك، سمعيني مزيان، قول لها اختي رانا معميه بالحمل، راه انا اختي عالم بيا غير الله. عرفتي راسي دايخ ليا اختي، كنتوحم وعاملي الوحم، ما عندي الكانه حتى شي حاجه، قطعي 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 قطعي. نقول لها اختي انا كنرد وكنجي على راسي، باش تقنع وتشبع وتمشي بحالاتها. هذا هو الحل الوحيد. نوضي نوضي، فاش تعيط لك قول لها اختي راه قلبني الوحم، اختي رانا اختي ما نقولش لك، عاميني الوحم اختي، رانا ما عرفتش راسي رانا كنتبوع وكنجي على راسي اختي، راه واقيلا غندير باخا في الخدمه. وقطعي عليها. انا ما كندويش معاها، ما كندويش معاها، ما كنتلاقاوش، غير هي بحال هكا ملي كتصيفط لك message عافاك واش عارفه شي واحد مثلا هكا هكا، واش تقدري تسولي لي راجلك، كنقول لها انا راجلي ما عارفش. انا قلت لك الحل، هذه اللي كتقول لك سولي راجلك، قولي راجلك، سولي راجلك، انا كنقول لك الحل باش تبعد منك وتحيدك من راسها وتحيد راجلك من راسها. قول اختي رانا كنتوحم وكنجي على راسي، اختي رانا مريضه. هذا يعني خالتو هذا الشيء كذا اللي انا كيوسوس ليا في راسي، يعني راه عندي الحق، يعني ماشي من الفراغ. وعليها كنقول لك قولي ليها باش تحيدك من بالها. قول اختي رانا كنتوحم، رانا كندو دايخه وجاية على راسي، راه عطيها غير الدار هاد السيمانة باش ما تبقاش تقول لك شوفي لي راجلك، شوفي لي كذا. هذه راه الزعامات الخاويه، هذه راه قاده تعرض لراجلك وتقول له عافاك راش ما قالتلكش مرتك انا محتاجه هاد الحاجة عافاك. بعدي منها لالا، بعدي منها، بعدي منها. ولا قالت غادي نجي نشوف، قول لها لا راه ما كايناش اختي، راه دايرني للسبيطار، كل مرة قلبي لها منك، فهمتي؟ شكرا خالتي. عليك. يلا شاف اسماء.